صباحو، نهاركم سعيد مبارك. راح نبدي نهارنا اليوم بطبق حلو، هو الكيكة الباردة، طبقات البسكت والكريمة. المكونات: ظرفين كريم شانتيه، علبة قشطة، أي نوع قشطة، كريم كراميل، حليب بارد، بسكت باكيتين تقريبا. راح نضيف كل المكونات بالعجين: كريم كراميل، كريم شانتيه كيسين، علبة القشطة، كوب ونص حليب، هذا الكوب هذا النص. وهذا يكون قوام الكريمة. بعدين بسكت، بعدين طبقة كريمة، شبعوها بالكريمة لأن هي تطلع كميتها كبيرة أصلا. بسكت، وهالشكل إلى أن تخلص عندي الكمية. حزين القالب بالكراميل. علينا وعليكم بالعافية. شفت ياما.